كريستيانو contre بنزيما، واحد مع الاتحاد، الاخر مع النصر. والله ما علاباليش شكون اللي مع الاتحاد، شكون مع النصر. المهم فيديو فاهم كلشي كاين. هياك شغل normal هكا تسالموا كاع. بنزيما ماركا ال but الاول، راك فاهمني؟ كي ماركا ال but الاول، من موراها تمتم بدقيقة كريستيانو égalisا ودار لهم هذيك الحبة تاع زعما calme calme، غير ريحوا ريحوا. جا واحد يلعب مع كريستيانو في l'équipe، شلق البوله. بنزيما تنرفا، راه عندك شغل دمرها هكا من وجهه. اي كريستيانو كنت بهدل هذيك تاع خويا وتحاومتي، حنا لاعبين بكريه، حنا les anciens كنا نلعبوا من هيتا تما غير بريد، راك فاهمني؟ هي هضر معاه هكا داه. هيا شغل كلاسيكو نقلب، كان في جهة ولا في جهه، باش تعرف بلي الدراهم يديروا كل شيء، دراهم يديروا كل شيء. كريستيانو يكون عندك دراهم، قال oui اسمعني، غادي نخلصك، انا نعطيك 200 مليون اورو ولا انا في العام، اي تكون تلعب عندي في ال jardin، راك فاهمني؟ وانا راني مريح في ال piscine نستغل عليك، ما تضججنيش في حياتي. غادي يجي يلعب عندي كريستيانو. الدراهم يديروا الطريق، راك عارف في البحر وثاني راك عارف وين هي بلا زمان نهضروا نيشان. والله خوتنا قعدت نشوف هكا ستاد مبلع، داروا même tifo. بكري كان عندهم غير دوك تاع البندير وكاع. السلام عليكم.